عليكم شباب، وياكم احمد كينج. طبعا شباب، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح نلعب لعبه Poppy Playtime الجزء الاول، chapter 1. فا okay شباب، قبل نبدا الفيديو ضغطوا like واشتركوا بالقناة وخليكم ويا المقطع. ف okay شباب، هسه خلينا نبدا. طبعا الالوان نفسها كالعادة، فانا حافظ الالوان فما يحتاج اروح يعني على هاي عم الالوان. الالوان هي احمر، اصفر، وردي، اخضر. ها هي الباب، حلو. فهسه ناخذ الكاسيت هذا نحطه بالسيد هذا، وهسه ننتظر كالعادة. واخيرا هسه يعني صار هذا، فندوس ناخذ اليد ونركض. Okay، افتح الباب. اقواقي، شلونك؟ شلونك؟ ناشط الكهرباء. Okay، سهل المفتاح. نركض، ندوس ايه هنا، نركض، ندوس هنا ايه. Okay، هسه اي نفتح. Okay، هسه نجي منا، بعدين منا ومنا. Okay، هاي خطة الباب فتحناها، وهسه هذا كالعادة اختفى. نفتح الباب. ما بالنسبة لي اللعبة أبد ما تخوف، ما تحس ما تخوف أبد. يعني okay، ننطلق، يعني إذا ندوس إيه وننطلق. ندوس إيه. ونجي منا. هسه ناخذ البطاريات. عندنا أول واحدة زرقاء، الثانية خضرا ذيك. هاي هاي الخضرا، ناخذ ذيك. اي okay، هسه اكو هنا الوان، شوف وين هنا اكو. هاي حمرا، رحنا منها. ها صفرة. قد جمعنا كم واحدة. هاي الحمرا، هاي بعد واحدة يمكن. هاي خلاص نروح بسرعة، جمعناهن سهلة صارت. بس الجزء الثاني مستحيل يكون سهل. تريدون الجزء الثاني ضغط like وشغل 500. أنا أوصل المقطع 20 like، 20 like زين. طلع هنا الأزرق، الأصفر، الأخضر. هاي هسه في نفتح الطريق، ننزل الحمراء. Okay، وينها؟ يلا دوسي جيبها. حلو، حطيت الحمراء هنا والزرقاء هنا وننتظر. فا okay، هسه ننطلق. هنا قبل نروح منا، yep منا، بعدين نجي منا. اي ناخذ الكهرباء منا ونجي منا. خلصنا المرحلة. هسه راح نوصل يم هاجي واجي، يعني أخير مرحلة مال الكهرباء نوصل يم هاجي واجي. فا okay، خلينا نكمل. استنى نستعجل شوي. فهسه وين نروح؟ هاي فوق نسيت. Okay، ناخذ هاي بسرعة. طب ناخذ الكهرباء، ناخذ هاي. اقدر اسويها منها اسهل بعد، ما ابي اروح الا اروح جيب اللاين. هسه نرجع هنا وناخذ هاي هيجي، وهاي منا، وهاي هنا. حلو، فهسه ننطلق، ننزل بعد مرة. ما يحتاج اجي من عشان ابغى انزل من الدرج. انزل، ناخذ هاي، دوس ايه. هسه تشتغل هاي المصنع. ناخذ ذني وننتظر 5 سنين ضوئية. نعم شباب، واخيرا هسه وصلت اللعبة. Okay، طبعا لسه اللعبة نسيتها علي يعني. راح نلقى هاجي واجي. Okay، خلينا ننطلق. السلام عليكم، شلونك؟ شكو ماكو؟ ريتشارد بلت، شلونك؟ بلت. هسه ننزل جوا، نجي منا يعني، بس تقطع اللعبة. Okay، حاليا نسوي ورايا خلصت. ننزل منا، نروح منا. Okay، هسه نجي منا بسرعة. Okay، ننزل منا، ننزل الباب. تعال هنا. السلام عليكم. فلت. خلصت. Okay، ففزنا على هم، فزنا على هاجواجي. بلا شيء شيء. Okay، اسرع واحد يفوز باللعبة عامة. ما ادري حتى والله، احسن اتخوف. Okay، هسه نجي منها هنا. Bye bye. هنا. هسه وصلنا يم بوبي. نبي افتح الباب، يلا نقلب. حطيت لها. Okay شباب، وصلنا فيديوهات، like، اشتراك، ومع السلامة، bye.